نكريو les stores ونبيعوهم، صراحة plan أحسن حاجة. بطبيعة الحال غادي نبدا، حيتاش دابا صافي عرفت صافي من الأول حتى الآخر ديال ال process، عرفت شنو كاين. donc إن شاء الله هاد المرة نبداو بكثر، جوج ولا ثلاثة د les stores. كانت expérience زوينة، حيتاش أنا déjà ما أول expérience ليا، donc تعلمت فيها بزاف ديال الحوايج، كيفاش نهضر مع ال buyer، كيفاش ن communiquer، كيفاش وخلاص عرفت ال process كامل كيفاش كيدوز من الاول حتى الاخر. donc كانت حاجة مزيانه صراحه. كنفضل الخدمة اونلاين، حيتاش bien sûr كتاخدي راحتك فوق ما بغيتي تبداي تخدمي كتخدمي، تقدري الا تخدمي في الليل، في الصباح، في وسط النهار الا كنتي مساليه. ماشي بحال offline، كتكوني ديما dépend واحد l'entreprise بل واحد الوقت خصك ضروري تمشي معاه وتسالي معاه. الصراحة التوجيه و surtout فاش كتوحل كتلقى صراحة اللي يعاونك، حيت surtout انا في فريبا راه زعما كانوا، فاش قلت لك كانت اول expérience ديالي، كانوا ابسط الحوايج ما كنوحل فيهم. كنت directement كنمشي لل meeting ولا كنعمر ال form، وصراحة ديما كتكون la réponse في اسرع وقت و voilà، وكنستافدو زعما من la réponse وما كتبقايش واحده، donc دغيا كدوزي. انه بلا ما يبقى يفكر بزاف يزعم، حيت ان شاء الله يعني واحد الطريق مزيانه اللي بنادم في الاول كتحس براسك كما قلتي في الاول، ال store الاول بحال شي دفتر ديال الوثائق كتعلمي فيه، ماشي شي حوايج اللي كيتعطاوك واجدين، يعني انت اللي كتخدمي بيدك، كتوحلي وكتسولي وكتلقاي لهم solution، ومن بعد ان شاء الله كتكملي في الطريق.